يشكل الصوت علامة أساسية من علامات الشخصية، وتختبر الحالة العاطفية للإنسان بمدى قدرة تحكمه بنبرة صوته. صحيح فرح، ودراسة علمية جديدة مشاهدينا تظهر الترابط بين طبقة الصوت وسمات الشخصية. تقرير ونتابع. أكد فريق بحثي تحت قيادة جامعة غوتنغان الألمانية أن نبرات صوت الأشخاص تعبر عن بعض جوانب شخصيتهم، حيث اكتشف الباحثون أن الصوت العميق ومنخفض الحدة يرتبط بالأشخاص الأكثر هيمنة وانفتاحا، في حين أتت النتائج التي ترصد العلاقة بين طبقة الصوت والسمات الشخصية الأخرى مثل التوافق والعصبية والانفتاح أقل وضوحا، لكنها تتجلى في جوانب أخرى مثل الشخص الواثق من نفسه أو الذي يميل إلى الهيمنة أو يهتم بالانخراط في علاقات اجتماعية نشطة، أو ما إذا كان الشخص يميل إلى الخصوصية وعدم الاختلاط. والجدير ذكره أن البحث شمل 2000 مشارك من 4 بلدان مختلفة، حيث قام المشاركون بملء استبيانات عن أنفسهم لقياس الشخصية، وقدموا تسجيلات لأصواتهم بحيث يمكن قياس درجة الصوت باستخدام برنامج كمبيوتر. وللحديث أكثر عن هذا الموضوع ينضم إلينا من عمان الاختصاصي في علم النفس التربوي والأسري إياد الصيام. سيد إياد، ما رأيك بهذه الدراسة؟ بداية صباح الخير لكم وصباح الخير للسادة المشاهدين. يعني في الحقيقة هذه الدراسة وهذا الاهتمام المضطرد بكافة تفاصيل السلوك الإنساني يؤكد على حقيقتين أساسيتين غابت مؤخرا عن الاهتمام والرعاية والعناية لدى مجتمعاتنا العربية خصوصا ودول العالم الثالث، وهي الحقيقة الأولى أن العلوم الإنسانية هي مفتاح لكل العلوم، لأنها تهدف إلى فهم وضبط والتنبؤ بالسلوك الإنساني بشكل عام. والحقيقة الثانية تؤكد هذه الدراسة وكل الدراسات التي تدور في فلكها أن المحضن الأساسي لعلوم التنمية البشرية هو علم النفس بفروعه المختلفة، مهما حاول البعض فصله كعلم مستقل عن باقي العلوم أو عن فروع علم النفس المختلفة. طيب سيد إياد، ما رأيك بالأشخاص الذين يسعون إلى رفع صوتهم في دلالة على قوة الشخصية وتثبيت حضورهم ربما بين الناس؟ في الحقيقة أنه صوت الإنسان مثل أي سلوك إنساني يقوم به الشخص ويعبر به عن خلاصة للتفاعلات والأفكار والأحداث الداخلية التي تحدث في داخل الشخص، فالصوت هو انعكاس لما يدور داخل الشخص، وهو ناتج للمدخلات التي يتعرض لها الفرد وللعمليات التي يقوم بها على هذه المدخلات. ارتفاع الصوت لم يكن يوما ولن يكون مؤشرا على قوة الشخصية ولا يعبر عن حضورها، بل على العكس هو مؤشر وذو دلالة على فقدان الشخص سيطرته على نفسه وردة الفعل السلبية وعدم قدرته على التعامل بحكمة وحنكة وصبر، خصوصا في المواقف التي يتعرض فيها الشخص لضغط أو تحدي. لذلك نجد الكثير من الأفراد يقعون في مأزق وفي مشاكل وفي ضغوطات نفسية جراء عدم قدرتهم على ضبط التفاعلات الداخلية التي تحدث بداخلهم، وبالتالي التي تنعكس على صوتهم وتنعكس على حدة صوتهم وعلى النبرات المختلفة التي يقومون فيها. طيب، هذا بحال أنه كان الصوت عالي أو ربما ظاهر جدا، ولكن ثمة أشخاص نبرة صوتهم هادئة وخفيفة جدا. على ما يؤشر هذا الأمر في شخصية المتكلم؟ أيضا مرة أخرى لابد أن نفرق بين الصوت المنخفض دائما وبين الصوت المرتفع دائما وبين اختلاف نبرات الصوت. فالصوت المنخفض بشكل دائم هذا ممكن أن يكون سبب عضوي في اختلاف في مشكلة في الأحبال الصوتية، أو حتى أن الصوت المرتفع دائما هذا أيضا ممكن يعني يؤشر إلى أنه نبرة الصوت الطبيعية أو الفطرية أو الجينية هي يعني بهذه الحدة. لكن الفرق يعني يمكن الاستدلال على الملامح الشخصية من خلال الصوت عندما تختلف حدة الصوت من درجة إلى أخرى وعندما تتغير نبرات الصوت. فالصوت المنخفض عندما يكون نتيجة لموقف، نتيجة لتعرض ضغوطات، نتيجة لقلق، قد يؤشر على فقدان الشخص ثقته بنفسه، قد يؤثر على أو قد يدل على أن الشخص هذا خائف، يعاني من مشكلة، يعاني من ضغط نفسي، يحاول الكذب، أو حتى في بعض الأحيان يمكن الاستفادة من انخفاض حدة الصوت لجلب انتباه المستمع، خصوصا عندما يكون الشخص يتحدث
ويريد أن يتحدث في نقطة هامة ممكن أن يخفض من نبرة صوته ومن حدة صوته حتى يجذب انتباه المستمعين. المشكلة ليست في انخفاض الصوت ولا في ارتفاع الصوت بشكل دائم، المشكلة أن لا يتحكم الشخص بنبرة صوته، وبالتالي تؤشر أو تعطي دلالات مختلفة على الملامح الشخصية التي يتمتع بها الفرد. ليس فقط ربما سيد إياد ملامح حول الشخصية، ولكن هل يمكن القول أيضا أن الصوت يعكس الحالة النفسية والمزاجية أيضا للأشخاص؟ يعني اليوم يمكن أن نميز إذا كان هذا الشخص بمزاج هادئ، بمزاج سليم، سعيد اليوم ربما، أو ربما حزين. هذه الحالة المزاجية المتقلبة لدى الأشخاص هل تتقلب معها نبرات الصوت؟ يعني بالتأكيد، وهذا ما ذكرته في المقدمة، أن الصوت هو ناتج لمجموعة العمليات الداخلية التي تحدث داخل الفرد. بالتأكيد هو يعبر عن الحالة المزاجية. فالشخص المتوتر أو الذي يعاني من ضغط سنجد أن نبرة صوته قد تكون مرتفعة. الشخص الخائف، الشخص الذي يحاول إخفاء سر أو إخفاء حدث أو إخفاء معلومة، قد تجد أن حدة صوته، تسارع في الكلام، ارتفاع نبرة الصوت أو انخفاضه، هذا فعلا يؤشر ويدلل على الحالة المزاجية للشخص، لأنه انعكاس كما ذكرت في المقدمة، انعكاس لما يدور من عمليات داخل الشخص نفسه. نعم. طيب، يعني هل ثمة أبحاث ربما تقول من الأشخاص الرجال أو النساء هم الأقدر على ضبط نبرة صوتهم؟ يعني صدقا لم أطلع على أي بحث يربط بين القدرة على التحكم أو ضبط نبرة الصوت مع الجنس، ولكن يعني أنا باعتقادي أن الذكور، وهذا ليس تحيزا لجنس الذكور، أعتقد أن الذكور هم الأقدر على التحكم بنبرات صوتهم من الإناث، لأن الإناث تحكمهم العاطفة والمشاعر المرهفة، وبالتالي هذا يؤشر هذا يغير أو يعطي مؤشر سلبي على نبرة الصوت لأنها ناتجة من العواطف. وبالتأكيد هذا ليس منقصة وليست عيبا في الإناث، بل هي يعني الفطرة التي فطرنا عليها من رب العالمين الذي خلقهم. فالرجال لأنهم أو الذكور لأنهم يحكمون عقولهم بدرجة أكبر من العواطف، نجد أنه ردات فعلهم الصادرة عن الصوت والتي تصدر من خلال الصوت نجدها أكثرهم أكثر قدرة على التحكم بنبرات الصوت. وهذا لا يعني بالتأكيد أنه لا توجد هناك من الإناث من هن قادرات على التحكم بنبرات صوتهم بطريقة احترافية، وكذلك أيضا من الذكور ممن لا يتحكمون بنبرات الصوت. الاختصاصي في علم النفس التربوي والأسري إياد صيام، شكرا جزيلا لك، كنت معنا من العاصمة الأردنية عمان.